فيديو النهارده مختلف جدا لان النهارده هتكلم عن العاب كانت المفروض تتعمل ولكن اتلغت. واحد ممكن يقول لي ايه يا بستول ده؟ ايه اللي خلاك تنزلها في القناه دي؟ نزلها على القناه التانية. اقول لك لا، ما هي ليها علاقه بالالعاب برضه، فانا انزلها هنا عشان انا بحب ابقى شخص كوريكتور. فيديو النهارده هيبقى خفيف لطيف، ما فيهوش اي حبكات. كل اللي عاوزك بس انك تسترخي وتحضر كوبايه الشاي بتاعك وتعالى معايا، وتبقى تعمل لايك وسبسكرايب وانت قاعد كده. عاوزين نوصل الفيديو ده ل 3000 لايك زي عادتنا، ولو انت مش مشترك في القناه انزل دلوقتي اشترك في القناه. ويلا بينا نبدا الفيديو. اللعبه الاولى معانا وهي لعبه هتتصدم منها جدا من كتر حلاوتها، وانا الحقيقه اتصدمت ازاي اللعبه دي اتكنسلت. انا عارف ان اللعبه ممكن تبان عشوائيه ومش زي العاب المصارعه ان هي بتتم في حلبه او يوم ما بنخرج يا سيدي بنروح الباك ستيج واشكالهم بتبقى واقعيه بتحسسك انك بتتفرج على الماتش بجد. بس الحقيقه اللعبه دي مش وحشه تماما، بالعكس فكرتها جديده واحلى بكتير من لعبه WWE باتل جراوند دي اللي في ناس بتحبها. مش عارف اذواق، بس انا ما بحبش اللعبه دي. طب فين شخصيات المصارعين جوه اللعبه؟ هما موجودين بس باشكال مختلفه، يعني ده جون سينا، ده تريبل اتش، ده ايدج. لا، في ناس كتيره بس اشكالهم متغيره تماما وبتعبر عن شخصيتهم. كل واحد فيهم عنده قوه خارقه، زي ري ميستيريو اللي عنده قوه فلاش، بيقدر يمشي بسرعه وبتاع وسريع كده في نفسه. عندك ايدج بيعرف يتنقل بسرعه جدا، مشابهه لشخصيه ميستيريو بس على اقوى. تريبل اتش اللي عنده الهامر الخارق اللي يقدر يكسر بيه اي حاجه، والاندرتيكر اللي بيقدر يستدعي الارواح عشان يساعدوه في الفايت، واشكال تانية كتير، وكل واحد فيهم عنده ميزة مختلفة عن التاني. اللعبة فكرتها حلوة جدا، بس اللعبة لسبب ما فضلت تتأجل وتتأجل وتتأجل، وده طبعا يودينا لفترة افلاس THQ. اللعبة بدأت تطويرها من 2009 على بعد 3 سنين ان الدبل دبليو اي وقعت مع شركة 2K خلاص والغت تعاقدها مع الشركة السابقة. تعالوا اقول لكم حاجه على جنب كده، وانا عارف ان في ناس هتزعل مني. العاب THQ هي احلى بكتير من العاب 2K. بصراحه حسيت ان هي العاب مصارعه واقعيه ولكن بلاستيك، مفيش سلاسه، مفيش متعه، كأنك بتلعب فيفا مثلا. جرافيك واو وايه يا نهار ابيض، ولكن بحسها من غير روح. يعني انا واخويا بنحب جدا نلعب بيس، عمري في حياتي ما حبيت الفيفا. اهي نفس الكلام على 2K و THQ، عمري ما حبيت العاب 2K انا كده. المهم اللعبة للأسف اتكنسلت، وزي ما انت شايف الجيم بلاي جديد تماما عن المألوف. ولو انا كنت اعرف ان في لعبة زي كده هتنزل كنت اتحمست لها ومستعد ادفع كمان فلوس عشان اجيب اللعبة دي، ولكن للأسف اتكنسلت. اللعبة التانية معانا وهي لعبة TNA Impact 2. طبعا سمعت عن لعبة TNA Impact وازاي حققت ارباح كويسة والناس عجبتها جدا، فده اللي شجع شركة ميدواي في ان هي تعمل جزء تاني. ولكن الشركة كانت بتمر بأزمة مالية خطيرة. هتقولي ازاي؟ ما اللعبة اتباعت اكتر من 1,000,000 نسخة. بص، في قاعدة كده في عالم الالعاب ان اللعبة بتاعتك لو اتباعت 1,000,000 نسخة يا سيدي فده مش كافي، لازم تبيع ملايين النسخ علشان بس تحس انك كسبت. انما 1,500,000 نسخة دي مش احسن حاجة بالنسبة طبعا لالعاب الدبليو دبليو. في فبراير سنة 2009 شركة ميدواي كانت عاوزة شركة يسدد لها الديون بتاعتها علشان تقدر تكمل في الجزء الثاني. فالمهم فضلوا يستنوا كتير لغاية لما جت شركة وارنر براذر، عرضت عليهم 33 مليون دولار لبيع اصول شركة ميدواي. بس للاسف العقد ده لم يتضمن حقوق ونشر العاب TNA. يعني شركة وارنر كانت عاوزة تشتري ميدواي بس لانها مش هتشتري حقوق TNA، هي عاوزة الشركة بس. فطبعا زي ما انت توقعت اللعبة ولا طايلة سما ولا طايلة ارض، لغاية لما شركة اسمها ساوثبيك خدت الحقوق وعملوا لعبة TNA Impact Cross the Line ونزلوها على جهاز PSP والنينتندو. ايه ده؟ طب واللعبة الاساسية؟ لا خلاص بخ كده. اللعبة الثالثة معانا وهي لعبة WWE 2K21. ايه ده؟ هي WWE كانت هتنزل 2K21؟ والله تخيل، بعد نجاح الجزء اللي فات 2K20 وتقييماتها اللي زي العسل الناس كانت مبسوطة منها خالص، فشركة 2K بقى حبت ان هي تعمل جزء بتاع 21. بس للاسف الكوفيد 19 هلت علينا والناس كلها قعدت في البيوت والراسلمانيا اتضربت، فما كانش فيه حل تاني غير ان هم يلغوا المشروع ده ويفوتوا سنة علشان الشركة تهل علينا بالجزء اللي بعديها 2K22، واللي بصراحة كانت
فيها تغيير حلو جدا في سلسله اجزاء 2K، فالغاء اللعبه دي كانت ايجابيه علشان برضو ما تضغطش على المطورين وتديهم مساحه من الوقت يعملوا شغلهم صح. فاللعبه دي بصراحه انا مش زعلان عليها اللي هي اتلغت. اللعبه الرابعه معانا وهي لعبه WWE تايتنز. اللعبه كانت هتبقى من تطوير شركه نيكست ليفل، ولو ما تعرفش الشركه دي عملت اغلب العاب نينتندو. فالشركه جالها فكره كده للعبه مصارعه الى حد ما بشخصيات خياليه بس يعملوا نفس الحركات المميزه بتاعه المصارعه، زي الشخصيه دي اللي بتعمل 619 بتاعه ريمستيريو، والشخصيه دي اللي شبه كيرت انجل، ويبقى لكل مصارع الحيوان المشهور بيه، عامله زي سلاحه السري كده. حتى الاماكن كانت هتبقى مختلفه، فيها مزج من الخيال كده كانك بتلعب مورتال كومبات. طب ايه اللي حصل للعبه؟ مفيش اي رد، مع ان المجسمات زي ما انت شايف كده مترتبه وخلاص على التطوير، بس غالبا الدبل دبليو هي اللي رفضت. وبصراحه عندهم حق، فكره اللعبه خياليه جدا، يعني مش هتفهموني، يعني مثلا مش زي دبل دبليو برو اللي احنا اتكلمنا عنها في اللعبه اللي فاتت، انما دي خياليه جدا جدا وعامله زي نينتندو. هو التغيير المطلوب بس ما يكونش التغيير جذري قوي كده. فبصراحه انا معاهم في القرار ده. اللعبه مش مناسبه خالص للمصارعه، تحسها لعبه مارفل فيرسس كابكوم مثلا اللي هي القديمه بتاعت بلاي ستيشن 2. اللعبه الخامسه وهي لعبه دبليو سي دبليو 2000. بعد نجاح الجزء الاولاني من دبليو سي دبليو نسبيا يعني، فشركه الكترونيك ارتس اعلنت بجزء جديد هينزل قريب تحمل اسم دبليو سي دبليو 2000 او دبليو سي دبليو ميهام. هي اتسمت مرتين على فكره اللعبه، مش عارف ازاي. اللعبه كانت هتنزل على اجهزه البلاي ستيشن 2، واضافوا كمان انك ممكن تلعب في الباك ستيج مش في الحلبه بس. كانت هتبقى فيه مسح الوجه لاول مره، زي الانفعالات، الغضب، الحزن، الكلام ده كله. ولو ما تعرفش اهميه التقنيه دي، دبليو دبليو بدات تستخدمها في 2K15، انت متخيل؟ فاللعبه دي كانت سابقه عصرها. بس للاسف زي ما اغلبكم عارف، والدبليو دبليو اشترت حقوق الدبليو سي دبليو، فاللعبه وقفت. بس بعديها في سنة 2003 المطورين جددوا في اللعبة وسموها الديف جام. اللعبة بصراحة كانت حلوة وكانت فيها أساليب جديدة، ويا ريتها بجد اللعبة دي كانت تكتمل. اللعبة السادسة وهي لعبة دبليو نو ميرسي، ودي بقى يعني كانت ميزة، ما كانتش لعبة. بعد النجاح الساحق اللي حققته لعبة دبليو نو ميرسي، وان الناس لغاية دلوقتي شايفاها ان هي افضل لعبة مصارعة، مش عارف انا الناس دي بتفكر ازاي. هي تعتبر افضل لعبة مصارعة وقتها فعلا. فشركة اكيا ايام ما كانت بتتعامل مع دبليو حبت ان هي تعمل نسخة من اللعبة ولكن على الجيم بوي. ولو ما تعرفش الجيم بوي ده عبارة عن زي نينتندو متنقل، فقالوا ماشي. واللعبة بقى كانت بتتميز بانك تصنع المصارع بنفسك بالشكل اللي انت بتحبه، بالشعر اللي انت يعني بص بتظبط الشخصية بتاعتك، ودي كانت ميزة جامدة جدا وقتها. وطبعا هيبقى فيه قصة او بطولة مخفية جوه اللعبة مش موجودة الا على نسخة النينتندو او الجيم بوي بس، لغاية لما للأسف المشروع ده وقف، وده بسبب تأخرهم على إصدار النسخة دي في الصيف. فللأسف ما اتضافتش من حصريات نينتندو 64، فالمشروع اتلغى. بس لما تيجي تلعب اللعبة من أي جهاز عادي، في زي شيت بتكتبه وتطلع لك البطولة المخفية دي، وبتقدر تلعب بيها عادي. يعني القصة ما اتلغتش أوي. اللعبة اللي بعديها وهي لعبة شيكارا، ولو ما تعرفش ده اتحاد في أمريكا، بس حبوا إن هم يعملوا فيديو جيم. بالفعل المطورين رفعوا فكرة اللعبة أو تصميماتها، واللي حابب يمولهم أو يتبرع يعني بالفلوس يساعدهم ماديا يعني عشان يكملوا المشروع ده. وكل شويه في صفحتهم على الفيسبوك وتويتر بيديهم الابديتس او الحاجات اللي هم عملوها في تطوير اللعبه. طب هل اللعبه نزلت؟ لا، اللعبه ما نزلتش ولا حاجه. ايه ده، يعني الناس دي بتنصب علينا؟ لا، مش بتنصب ولا حاجه، بس هي الموضوع صعب. بصوا هم كانوا فين ودلوقتي بقوا فين. هي اللعبه ما اتلغتش، وبصراحة ما ينفعش ان هي تتحط في القايمة، بس انا قلت برضه اجيب سيرتها لان اللعبة بصراحة شكلها حلو وجديد. ولغاية يومنا هذا اللعبة ما نزلتش على بلاي ستيشن ولا على البي سي، ادينا مستنيين. ونيجي دلوقتي على اخر اللعبة معانا وهي لعبة سماك داون فيرسس رو اونلاين. انت متخيل ان الفكره دي اتلغت؟ الفكره اللي انا كنت بحلم بيها من زمان، والله زمان وانا صغير كنت بقول يا ريت لعبه المصارعه تبقى اونلاين، زي العاب الكوره دلوقتي بقت فيها اونلاين، العاب السيارات والسباقات بقت فيها اونلاين. يا اخي ده العاب الباسكت والبيسبول والجولف بقت فيها اونلاين ما عدا المصارعه. واللعبه دي كانت هتبقى فيها مميزات رهيبه جدا، زي انك تعمل الارينا اللي انت عاوزها، تصنع الحلبه بنفسك والشكل اللي انت عاوزه، تعمل الدخله، تعمل الفينش، وتقدر كمان تعمل اللوجو الخاص بيك. انت
مش ملاحظ ان كل المميزات دي خدتها 2K، ولكن الفكره للاسف اتلغت بسبب مشاكل THQ الماليه واللي بدات ان هي تظهر، ومن بعديها اللعبه دي ما ظهرتش للنور تاني، مفيش حاجه موجوده من ريحتها غير الاعلان بتاعها وبس كده. هي دي العاب المصارعه اللي اتكنسلت وما ظهرتش تاني للنور ابدا. لو عجبك الفيديو اعمل لايك، لو انت لسه مش مشترك اشترك معايا في القناه. عاوزين نوصل الفيديو ده ل 3000 لايك. اكتب لي تحت في التعليقات ايه اللي انتوا عاوزين الفيديو الجاي. سلام عليكم.